الله رب هذه الدعوة التامة آتى سيدنا محمد الوسيلة والفضيلة والدرجة العالية الرفيعة، وأعطاه أي أهداه المقام المحمود الذي رآه ووعده به. إن الله لا يخلف الميعاد، ولذلك قال لنا لا تدعوا بدعاء الأنبياء لأنه يشكل لنا نواة ونحن نتعنصر من خلالها ونتشعب إلى أن نأتي بما هو حديث. عندما يقول الإنسان مدد يعي كيفية المدد. المدد امتداد للأجيال، هم من سبقونا، إحنا دورنا إيه؟ ندعو لهم ونلملم ما فاتهم مع العلم إن ما فاتهم شيء، ولكن ينقصهم الدعاء القائم على علم حتى يعرض، والصلاة القائمة على علم حتى تعرض، والمفتاح يسمى المثلث. علشان تسأل عن المثلث يعني إيه المثلث، يكون لنا مقياس. إذا مش واخدين بالنا من في أنفسكم آيات مثلث الثلاثة، عندما تضل يهديك الله، ثم المثلث، لأن المثلث يشكل علم ونور العلم. بترى هذا المثلث بتفتح بالدائرة المغلقة، بتتوضأ أداة ثلاثة، هتفتح إيه؟ الماء، الهواء، النار، التراب، الحديد، مكونات الخمس. أعطاك عليهم للتدبر المناسك والفروض. إلى أن تعي 50 الذرة خارج الخمسة، وإلى أن تعي كيفية ضغطها 5 علشان علشان كيفية الخروج هيكون إزاي. لابد بالمثلث كما دخل حتى تعي سيدنا علي عليهم جميعا الصلاة والسلام. لماذا لا ينظر إلى حجره؟ لأنه يرى فيه قيامة قايمة بمقياس مثلث نواة الذرة. فعندما تعي المثلث تعي في الوضوء 3. عندما تعي أن الدعاء لابد أن يؤخذ بالأسباب المسمى بالتدبر. ماذا قال لنا عندما كان وإلى أن تركنا لله ورسله اللي هيرسلهم من بعد ذلك ما لهمش نهاية، سينبئهم بقى بما هو آت، لأن كمل لنا النواة كاملة، تمم إلى أن إحنا نجتهد ونتوغل ونغوص في بحر النغم داخل هذا المثلث الكوني العظيم. فعندما يقول الإنسان ضال لا يهديه إلا الله ثم المثلث، لأنه بيشكل علوم كونية ذرية بحتة، وبناء عليه بنتدبر في هذا المثلث القائم على 3. بيتوضى 3. هذا مثلث لسانه وشفتين، اللسان فرقله وشفتين متشابهين متنافرتين، السفلى والعليا. هنا المثلث إن لم تراه هكذا يبقى اسمح لي انت ما عدتش، انت عديت 3 ليه؟ ما تدبرتش ليه 3 وليه 33 وايه حكايه ال99؟ كلها ارقام كونيه عظيمه تعلمها بقانون الاحرف والارقام.
فتتدبر المثلث يكون لك مقياس ونور حتى يكون تعي ما معنى نور على نور. هو ده الكلام. فأنا بوضح بكل المصطلحات العلمية الكونية الذرية لفئة من الناس، ويليها الفئة المتوسطة باللغة الدارجة المبسطة إلى أن يبتكروا الحديث، واللغة الثالثة اللي هي مصطباوي علشان يبقى الكل يفهم. عالم الذرة والخبير، قصد الخبير الكبير قوي، عشان نخنس عن العلم. ما هو ده نستحق أكثر من ذلك من الله سبحانه وتعالى، لأن ضيقنا صراطنا من خلال هناكل عيش منين، نعلمهم ازاي. لا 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 لا، ده ذرة عندما تعي أنها كوثر أدت إلى التكاثر، إن أعطيناك. إحنا فين منه؟ ما هو الكوثر ده المثلث اللي تكاثر، بيبدأ بالمثلث تتدبره يجيب لك النشأ. ولكن هنبدأ حتى لا نشق عليك ويكون كلامنا عليك شاق ويكون بردا وسلام، لأن المثلث هو أساس البرد والسلام، لأنه يوضع الطمأنينة العلمية اللي تشكل عين البصيرة أي المبصرة القائمة على مقاييس ذرية كونية بحتة. هنا أعطانا المثلث في العشار. العشرة معنى كلمة العشار عندما بدأ الخلق يعيده، يعني فئة تيجي وتروح فئة، فئة تيجي وتروح فئة. الفئة اللي بتطلع من العيد الصغير وتحتفل به بتعرف كيفية الاحتفال فوق بقانون وكل في شغل فاكهين. هنا ما أدراك وهناك ما أدراك، فهنا التدبر حتى تعي ما هناك. فعندما يكون لك المثلث قسطاس مبين ومعلوم ذري وكوني، وانت رقم 3 اللي هتشغل هذين الزوجين، وتكون سهل وميسور لعطاء الآخرين حتى يتسنى لهم الفهم السريع ويعدوا مما نحن فيه، أي الجميع. المثلث كان بقى الهاجع عن ناجع عن نايم على صرصور ودنه، مثلث استفحل، لأن الديانات في غفلة المسمى بعشار، لأنها عشرات كاملة. علشان 10 10 10 30 تعني ان هذا المثلث تعرف 30 يوم وميقاتهم الهلال، يبقى ده هلال المثلث 30 يوم. فعندما ننظر إلى نواة أول عشر بنجد زوجين، أبونا آدم يلي أمنا حواء انشقت منه. هذا أول الأزواج البشرية اللي بهم شر لأنهم أخطأوا وجم يعلمونا وإحنا قاعدين ندهول في الشر. يعني شجرة مباركة قبل ما تتخلق، فهي موجودة وتباركت بقانون مثلث نواة الذرة الإشعال الذاتي، حتى نأتي نسبح ونتعلم لا نعبث لا نعبث. وإلى متى تعبث؟ وضع لك مثلث 60 70 فوق ال70 تراه سراب ساعة أو بعد ساعة، واللي صبروا كان عليهم يوم أو بعض يوم. وفي فئة ما لبثوا فيها إلا قليل. جعزة ليه يا أخوي؟ ليه؟ أنت في فزع أكبر دلوقتي يشكل لك نور على نور متعة، لما لا تتدبرها؟ تريد أن تحشر أعمى كذلك اليوم، يا رب لما حشرتني أعمى؟ قال لك علشان كانت آياتي قدامك وما تدبرتش. أنت بتدور ولا بتحور؟ أنت بتلعب فين؟ وتعرف فين حور العين وليه عين عشان مية، وتعرف حور النور فين علشان النور، لأنه مهين بوهن خيط العنكبوت. يعني ورانا ان ده عيد نسبح فيه بقى قائم على ديمومة. جبال بينسفها ناس بمقياس مثلث نواة الذرة بلواقح الرياح، وهذه اللواقح هي اللي تحملك.
إلى أن تعي إن أنت جيت لقيتها شجرة مباركة، ولكن زوجته لسه بداخله بأحشائه وبتجوب داخل أحشائه. عندما أتينا كان إبليس اللي رفض السجود، كانوا السبعة الأولى، وكل واحدة لها سماؤها، وكل واحدة بسماؤها تشكل ذرة في الأخرى بشكل نجم معلق كما ذكرنا في اليوتيوبس القديم. بنقول له هو ايه المثلث؟ ده انا هوريك المثلث يا معلم، ذري كوني هيدروليكي، عشان تعرف طاقة سقط آدم زائد ثبات الطاقة حواء يساوي حركات دائمة شعوب، ده قانون ميكاني. أقوم أقول لك الطاقة الثابتة الرياح ممكن تستخدم أي شيء يشكل لك طاقة ثابتة، إن كان رياح أو حديد، سخر لك سبعات وما تدري عنها شيء.